ما راح يعرفوا انه انت كبوت. لا كثير هيك. okay بسيط. زون. لا، هي كثير سهلة. okay. علاء، انا ولا مرة سالتك كيف سرعة البديهة عندك. كثير هيك. كثير حما. wow شو حلو. مرحبا. اهلين، هلا. كيفك علوة؟ الحمد لله، كيفك انت يا زون؟ تمام حبيبي، شو اخبارك؟ ماشي. هلا رح يستغربوا انا كيف عرفت اسمك. ايه. ما رح يعرفوا انه انت في نيتشه الالماني وهي كله نيتشه العربي عندنا بالمطعم. انه انت رفيق وشفتك هلا صدفة هون. هذا ماله جابوا لهنا. صدفة حلوة كثير، حبيبي، كثير مبسوط والله اني قد ايه شفتك. نحن عم نتفق انك تطلع معي وما عم تزبط؟ والله صراحة يعني كنت حابب من اول ما بلشت. بس حزي شو رح ربحك يعني، ما دخل. عن جد شو حلو. انه انت رفيقي ما انك رفيقي. okay ماشي. اذا هيك. علاء، انا ولا مرة سالتك كيف سرعة البديهة عندك. بتوقع لا بأس، مشان ما اكذب يعني، مشان ما اكذب عليكم. انا بعرف كيف سرعة البديهة عندك، بس هن بيعرفوا. هلا مش علاء ليك، انا معي، انت بتابع رياضة شيء ولا مرة سالتك؟ لا ما كثير بتابع رياضة صراحة. ما بتابع؟ طيب انا معي كلمة بدي اياك تعرف لي شو معناتها، تمام؟ okay. هي شو معناتها؟ بشت ما بعرف. شو قرأتها؟ ما عندي فكرة، ما عندي فكرة. طيب اقرأ لي اياها. شو هي؟ بشت. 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 بشت هي طلعت شيء نحن بنلبسه، بس شو هو؟ شيء نحن بنلبسه يعني الشباب واللي يعني الشباب والبنات. okay، تيشيرت يعني او شيء؟ لا، شيء شتوي. شتوي. شال. قربت. ما سرعة البديهة ألف. ما بعرف. علاء سرعة البديهة ما عنده يوم مرحميني، هو كبوت اللي بيحطوه على جسمه. okay ماشي. لا كثير هيك. كثير. اقرأ لي اياها. عندك جرأة تقرأ لي اياها؟ ليش عم حاول، عم حاول استوعب المكتوب. عم بطريقة لطيفة يعني الصراحة. اقرأ لي اياها بسرعة. مدل مد لزبرة. مدلزبرة. مدلزبرة. بس اقرأ لي اياها بسرعة. مدلزبرة. 3 مرات. مدلزبرة، مدلزبرة، مدلزبرة. شو معنات مدلزبرة؟ لا لا بشت ما عرفت، بدي اعرف مدلزبرة. زر شو هاي؟ حسب ما قالوا لي انه هو يا نادي رياضي يا اسم لاعب، انا ماني متأكد. نسأل عمو جوجل عن الموضوع يعني. انا على اساس اساله لعمو جوجل، النت كثير كان سيء. okay بسيطة. ايه عندك فكرة عن الموضوع يعني شو هي؟ انا ما عندي صراحة. انا هلا اعمل لك، هو يا اسم لاعب يا اسم نادي. انا عم اختار يعني هلا. لا انا، لا انا اعمل لك. okay. انا مثلي مثلك ما بعرف، بس قلت بركي حدا بيكون بيعرف يساعدنا. لا ما بعرف. طيب. بشت ما عرفت. طيب علاء رح اسالك حزوره، ما بعرف اذا انا محذرك اياها من قبل. هيك يا زون. لا، هي كثير سهلة. okay. اذا كان محمد على يمين سمير وجابر على يمين محمد، بتعرف مين بالنص؟ حماد. wow شو حلو. حضرانة هي الحلقة انا مصورة. صح ولا لا؟ حضرانة، بس فورا توقعت انه ما حيكون انه يمين ويسار يعني بعد كل اليسار واليمين. okay. بديهة، سرعة بديهة. حزير شو في وحدة كثير جديدة. okay. هلا بتطلع بتعرفها. في واحد كل يوم هو ساكن بناية من 10 طوابق، بينزل من مجرد ما ضحكت بتعرفها؟ حضرانة؟ okay خلص. علاء انت عن جد عندك سرعة بديهة لانك بتحضرني، عرفت شو؟ طبعا. فرح ربحك جائزة مقدمة من يلا TV. شكرا شكرا. وشكرا كثير لك، عن جد انا انبسطت ان هلا شفتك. انبسطت، ان شاء الله بالتوفيق على طول. حبيبي شكرا، شرف. سلامتك حبيبي. bye bye.